عليكم، مرحبا بكم في قناتي. الا راكي تشري الدنجال درتيه في الفريجيدير، اروحي نوريك واحد la sauce ديريها معاه ما يعرفوا رواحهم لا راهم ياكلوا في الدنجال ولا راهم ياكلوا في الفلفله. المهم انا حكمت الدنجال تاعي، قسمته شرائح شوية غلاظ، قليتهم في الزيت ونشفتهم بال papier essuie-tout، صحيح يعني نشفتهم كاع من هذاك الزيت وخرجتهم جهة. بالنسبة la sauce حكمت نص حبه بصل، نص حبه فلفله، ونص حبه طوماطيس، قسمتهم الى قطع وقليتهم بمغرف ولا زوج مغارف تاع زيت، صحيح صح، وزدت معاهم حبه كبيرة تاع توم. يعني هنا التوم انايا ما رابيتهاش، يعني قسمتها غير بالخدمي، تبغي ديروا râpé ديروا ثاني râpé. خليتهم حتى يدبالوا لي غاية، مرقتهم بالماء بارد، يعني بفنجان تاع ماء بارد ولا بنص كاس تاع ماء بارد، ونقصت عليها les épices. دائما راه يحكم لي العمه و toujours ما نصورش les épices. درت شوية كمون، شوية حرور، وشوية ملح، ووريقه تاع رند، صاي. نقصت عليها كما خبرتكم وخليتها حتى من نشفت لي، مرسها كما راكم تشوفوا. تبغي ديري تاني فرشيطه ديري تاني فرشيطه، والله وصفه تستحق التجربة. اذا ما تنسونيش بلايكاتكم وما تنسوش الاشتراك في قناتي، ومع السلامة.